وبطبيعة الحال الشوكولا اللي يحبط لتحت راح نخلوه نعاودو نستعملوه من بعد، ما يترماش. انا نكملهم كامل، نخليهم ينشفوا ومن بعد نوريهم لكم جاهزين ان شاء الله. هاي الحلوة تاعنا دركا واجدة. بعد ما نشفت الشوكولا انا درت لها خطوط هكذا بشوكولا، هاي لك شوفوا زينتها فقط بخطوط من شوكولا، وحطيت لها هاد الكرات الذهبية تاع شوكولا. نتمنى انكم تجربوها.